شلون ما مات من اول طلقه؟ يابا شو يصير؟ Oh my god man. Oh my god man. نجيب لكم ال gunshot. Let's go. اليوم راح استعمل لكم اقوى وافخم سلاح باللعبة حاليا، اللي هو سلاح ال SCAR. اسمه مختلف داخل اللعبة بس هو رهيب بشكل مو طبيعي. وعلى مود تحصلون السلاح لازم توصلون level 30 باللعبة، بنفس الوقت تحتاجون سلاح close range وياه مثل shotgun او SMG او غيره. بدون حكي زايد سوينا subscribe اذا تريد تساعدني على مود نوصل 100,000 مشترك باقرب وقت ممكن. وبالنسبة لل like ما يحتاج تسوي like، لانه اصلا اذا شفت هذا الحمس اللي موجود بهذا الفيديو تلقائيا راح اسوي ال like. بس اريدك تجيب شيء تاكله وتشربه وتستمتع. كل الزين باقي الفيديو. مع السلامة. أنا وأخي طيف أنقى من زبد الأيام أبقى. طبعا هذا البث راح امسحه ورا ما اكمل كلماتها. لا من ناي يا جماعة مستحيل بنقش مرض قلبي كلماتها مدري شنو نجوى لا تنسى اباك ترعاه يداك. نعل على اباك، نعل على اباك. السلام عليكم. والله قوي بال close range، انا عبالي ما يكتر يعني. لا انزل، يلا انزل. يعني لا انا اصعد لك. يا اخي ما اريد استعمل ال shotgun، بس هي يعني مضطر يعني. طبعا ولا انتبهت عليهم زين ما قتلني. انا اسف كلش. وينهم؟ لا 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 لا. شلون ما مات من اول طلقه؟ يا يابا شنو يصير؟ Oh my god man. Oh my god man. Absolutely destroyed. عادي خل اموت مو مشكلة. نجيب لكم ال gunshot. Let's go. وينه؟ نعم. ما يرمي هذا ال ammunition، هذا ما يرمي. ما يرمي هذا ال ammunition الاول، ما اعرف ليش. دروح عمي دروح، لا تحجون انتو. يا ابوي ايش سوينا بيهم؟ عندي VTOL jet هم، okay خلنا نستعمله، why not. نستعمل VTOL jet، ادري وين نستعمله. لا لا يا ابوي، هذا ال game هو ال game المطلوب. متت موتين، متت موته واحدة سخيفة جدا، بس هيك لعبت كلش aggressive يعني، ف it's okay man. طلع رايجو من ورا. UAV is exiting the AO. Losing Alpha. لا. We control two objectives. عندي حصاد VTOL، nice. I'll back you up. اي كرشت معك اليوم ولا لا؟ لا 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 ماكو بعد crash، خلص. على فكرة تقدر تتابعني على الانستغرام، هناك انشر شكو شيء عاجل او تسريبات او من هذا الكلام. البثوث مالتي حاليا ويا البيتا راح تكون الساعة 7 بالليل، بعد ما تخلص البيتا راح تكون بثوثي الساعة 8 بالليل، مرات ابث باوقات مختلفة. لا يا Oh my god, man. UAV in the area. We are taking Alpha. We hold all objectives. Keep them secure. We are losing Charlie. Changing mag. Requesting recon flyover. Be advised, UAV is exiting. The mission is half complete. Finish it. I'm loading. The enemy holds two objectives. Get the beach standing by. My God. لا، شوف شباب، غدرني السلاح. What the، ليش ليش اخي ليش؟ عجيب والله عجيب. Target marked. Request fire mission. Solid copy, Phoenix 2-3. انا قلت مات، حتى عفته مرميت بعد خلاص. Oh my God، oh my God، يصير. Enemy UAV overhead. Bravo secure. Loading. Vas-y, vas-y. Securing objective Charlie. صار بالسيرفر. Standing by. Switching mags. Enemy securing Bravo. Changing mag. كلها واحدة، قتل ثانية. Taking Bravo. Oh my God، يلا واحدة يجيب فيتول يا.